ايه يا حبيبي، معلش قفلت عليكي بس عشان كنت بتكلم مع عمرو. ايه يا نهار اسود؟ لا انا كنت كده كده هكلمك قبل ما اجي. طيب ماشي، اول ما ينزل بس كلميني على طول. ما هو الحمد لله انا مطبش وانا عندك. طيب يلا سلام. خير تتحاسد؟ ايه اللي رجعك بدري؟ مش قريتي فيها سميرة؟ مش نبرتي؟ الشغلانة اتلغت، انا داخل انام. تنام تاني؟ يا دي الخيبة، ده ايه الهم اللي انا فيه ده يا رب ده؟ مبروك عليا يا سيدي. لا انا كنت فاضلكم، هو انت فاكر يعني ان انا ما عنديش حاجه غيركم؟ لا مش هزعل على ايه، مش زعلان، بزعل على ايه طبعا. ربنا يهنيه، ربنا يهني سعيد بسعيد يا سيدي. ماشي، مش زعلان يا عم، مش زعلان. ما تقعدش تقول لي زعلان مش زعلان، انا مش متضايق. ماشي يلا سلام. في يا ابني مالك؟ عاوني يا سيدي بيلاعبني. مجموعة أفلام قصيرة عن الإيدز وحاجات كده عن التوعية، بعد ما اتفقنا على الأجر عايز يخفضه وبيهدد يا كده يا إما هيدي المجموعة كلها الواد جاي جديد من أمريكا واسمه سامح. سامح؟
سامح رمزي. ايه ده انت تعرفه؟ سيبك بس، انا عرفته منين. المهم انت هتعمل ايه؟ مش عارف اعمل ايه يا مجدي، مش عارف اعمل ايه. انا لو نزلت اجري يبقى انا بستعبط ومش هعرف ارفعه تاني، ولو ما رضيتش انزله عوني هيقفش وانا مش عاوز عوني يقفش عشان مش عاوز اخسره، عشان عوني داخل مسلسل وانا عايز اخد المسلسل ده. انا مش عارف اعمل ايه، مش عارف اعمل ايه يا مجدي. طب هو سامح ده شاطر يعني؟ يا عم ما حدش شاف له شغل ولا حد شاف له اي حاجه، بس هو عايش بقى في دور الواد الفت التت النت المثقف اللي جاي من امريكا، ولا عاجبه حاجه ولا عاجبه حد. ازاي؟ مره كده كنت بعمل حاجه في رمضان يعني اتزنقنا، فقلنا نجيب سكند يونت وجبناه هو يمسك السكند يونت دي. بعدين؟ هو عمل شغل حلو، بس عارف شغل الفنانين المهاويس ده كادراته غريبه وهو شكله كله على بعضه غريب. ده بيكتب حاجات تجن على الفيس يا جدع، ده بيفكر في اي حاجه حتى في وجود ربنا. طب بص كاتب ايه على الفيس الاسبوع اللي فات؟ كاتب حاجات يعني انا مش عارف الحقيقه بيفكر ازاي. بص، لا يمكن ان يكون الانسان اصله قرد، فربما من اشاع هذه الفكره اراد ان يغمي اعيننا عن ان نفكر هل اصله كان من الطين ام انها كذبه اخرى. قولي كده. ده الموضوع كبير بقى. موضوع ايه اللي كبير؟ موضوع ايه اللي كبير؟ موضوع سامح رمزي ده هو اصله ايه؟ هو اصله مسيحي، بس انت ما تفهمش هو عايز ايه، ما تفهمش دماغه بتفكر في ايه. لا هو ملحد ولا هو باحث عن ربنا ولا هو ضد ربنا. ما تقدرش تفهم ايه اللي في دماغه من اول ولا تاني ولا تالت قعده، لازم تقعد تتكلم معاه كتير عشان تفهمه. وانا كلامي وكل حاجتي كانت في الشغل وبس معايا، ما كنتش بتكلم معاه في اي حاجه تاني غير الشغل. ده الموضوع شكله كبير بقى. انت شاغل نفسك بيه قوي كده ليه؟ مش عارف، بس صدقني اول ما اعرف اكيد هقولك. يلا يا اخوانا، يلا يا اساتذه، الاستاذ متوتر. ايه يا هندسه؟ ماشي. بقول لك ايه، انا هضرب مشهدين بره، اجي الاقي دي اوضه في مستشفى، ماليش دعوه ازاي. على ما اخلص المشهدين تبقى دي اوضه في مستشفى. مستشفى. مساء الخير. ازيك يا مجدي، فنان؟ ازيك؟ عامل ايه؟ عامل ايه يا نجم؟ تمام الحمد لله. بقول لك ايه يا عطيه، امورنا يا ريس. خد لفلنا دي، حبيب قلبي، سيجارتين بس. خد لفلنا دي وما تليحش. انا لما اقول لك حاجه تعملها انت. حاضر يا ريس، حاضر. وانت روح شوف اللي قلت لك عليه، يلا. ماشي. صحيح، تعالى اعمل حسابك ولا مالكش؟ ايه؟ لا ماليش خالص. وانا كمان، احنا بنشرب تفاريح يعني. طب طالما انت فريح يبقى بتشربوا ليه اصلا؟ لا يعني تشرب شاي؟ يا ريت. كام سكر؟ 3 معالق. 3 معالق سكر. ليه؟ هو ايه اللي ليه؟ بشربه حلو. لا، ليه السكر؟ انت مش عارف انه مضر؟ نفس المبدأ. وجهات نظر برضه. طب ايه، اقول صباح الفل ولا ايه؟ صباح الفل يا جيجي. انت لسه واقف بتعمل ايه يا ابني؟ ما يلا اخلص بقى. ماشي كابتن، معكش ورقه بفره؟ ايه ده؟ في حلقه 3 فوق الرف. يلا اخلص ماشي يا بقى. ريس. ظبط. على فكره يا جيجي انا زعلان، امبارح عربيات الانتاج اتاخرت، ترحيله في ترحيله وهنلبس في يوم جديد، انا ماليش دعوه. معلش، الغلطه مش هتتكرر. المهم بس ما تنسوش ميعادنا بكره. لا لو الناس حابين يحضروا. ايوه، كلهم مبسوطين وعايزين يجوا. كلهم؟ متأكدة؟ يا جيجي احنا في مجتمع ديمقراطي، يعني رأي الفرد لا يؤثر في رأي الجماعة. ماشي؟ رغم ان طريقة كلام سامح ما كانتش مريحاني، لكني رجعت مبسوط اني هكمل تاني مع المجموعة دي. وسهرت اذاكر واقرا، قعدت اذاكر زي التلميذ اللي بيذاكر الامتحان، وخصوصا الDNA او الاساس بتاع DBS. النهارده طلعت عيني، كان في عندي ممثل اجنبي جاي يقول كلمتين ويمشي، وحالف ياخد فلوسه بالدولار. يا عم يهديك يرضيك، خد الفلوس وحولها انت بالدولار. لا انا عايز دولارات. قلبت الدنيا كلها على دولارات، مفيش، حتى السوق السوداء كل يوم بسعر. ولسه الاحتياطي بيقل، يعني ده معناه ان سعر الدولار هيزيد. يا استاذ سامح، ده انا بقيت اشك في نفسي. كل يوم انزل السوق لا الاسعار ضربت فوق. وسيبكم من كله ده بقى، اروح لعمنا مراد
يطلع عيني عشان يقبل مني فاتوره واحده. يا عم طب ازاي اقبلها طيب؟ اذا كان نفس الحاجه قبلها بيوم يا جماعه بجنيه وتاني يوم ب2 جنيه، طب ده عقل ده؟ الله، طب اعمل ايه طيب يا مراد؟ مش الاسعار هي اللي بتزيد؟ طب انا اعمل لك ايه يعني؟ الله، دخيل الله، من يوم ما جيت ما بسمع خبر واحد منيح، كلها مشاكل ودموع. والله انا مبين حالي مكتئب اكتر من الاول. لا يا جماعه غيروا لي بقى الكآبه ديت، ده كفايه ان عيسى اتكلم، دي اول حاجه تقولها يا راجل من ساعه ما قعدنا. بيكفي نسمع صوتك انت يا غالي. حبيبي. طب بقول لكم ايه؟ طب ما حد يقول لنا كده حاجه تفرحنا. ايه؟ محدش حصلت له اي حاجه عدله من الاسبوع اللي فات؟ اصل من كتر المشاكل ما بقينا بنعرف ان صار لنا شي منيح او لا. احنا صرنا غاويين نكد. افتكر اني حتى لو حصل لنا شيء حلو رح نشوفه وحش. على رايك شعب فقري. على فكره بقى انا حصلت لي حاجه الاسبوع ده. ايه ده وساكت من الصبح؟ قول يا عم. بس على فكره الموضوع ده اساسا لحد دلوقتي محدش عارف عنه اي حاجه، حتى جيجي. امبارح كان عندنا اوردر والاستاذ سامح طلب مني 3 عربات عشان يطلعوا معانا الاوردر، وبصراحه جبتهم وحظ الفله ركبت مع سواق مبرشم وبقاله 3 ايام ما نامش. اقول له يا معلم بلاش انت تطلع بالعربيات. يقول لي عيب يا استاذ، ده انا لو قعدت شهر ما نامش تلاقيني قاعد على الترى ايه رهوان، بس اوعى وشك انت. وطلعنا واول ما مسكنا المحور العربيه بقت تعمل يمين وشمال يمين وشمال. اقول له يا عم انت كويس؟ يشاور له بايدي كده، يقول لي عيب يا برنس، 100 ومش هقول لك اوعى وشك تاني. وشويه بقى المعلم ابتدى يفقر وراسه ابتدت تقع، انا ركبي ثابت وابتدت تخبط في بعضها. اقول له يا معلم نزلني هنا، انا مستغني عن الاوردر ده مش عايزه. يقول لي انت مش قايل لي بيا ولا ايه؟ ده انا لو قعدت شهر ما نامش قاعد على الطرح حتى لو ايه، سيبني. وفجأة بقى يا جماعه في نزلة الهرم تريلا طالعه واحنا نازلين والمعلم ظابط على التريلا عدل، لا عايز يجيب يمين ولا شمال، يعني عمال اقول له يا ريس مفيش اي فايده. فجأة بقى رحت ساحب الطاره منه، رحنا اتحدفنا على الطريق يمين، تمام؟ راح اتخض وصح ركن على جنب وتحس انه جاله صرع بقى، عمال يفوقها مخضوض. انا مت على نفسي من الضحك عليك. وانت زين ما تخربط؟ لا انا لقيت نفسي بقى نازل وجريت في عربيه تانية وزوخت منه عشان ما اعرفش مكان الاوردر ويجي ورايا. طب الحمد لله على سلامتك يا عم. الله يسلمك. طب ما قلتليش بقى على الموضوع ده ليه؟ انا هشغلك معايا ليه بس يا جان؟ كفايه اللي انت فيه. يا عم طب كنت قول لي انا، على الاقل ما كنتش سخنت عليك جيجي عشان العربيه اتاخرت. يلا حصل خير بقى. اشكر ربنا يا معود. الحمد الحمد لله. لله على سلامتك يا اخو شادي. الله يسلمك يا كبير. طب ما الحياه طلعت فيها حاجات حلوه اهي نشكر ربنا عليها. فعلا. انا الاسبوع اللي فات ده كمان برضه حصل لي موقف، يمكن لولا ساتر ربنا كان زماني جيت متقطع هنا ولا زماني في خبر كان. ليه ده كله؟ طب ما تحكي لنا. احكي لكم ايه؟ لا طبعا يمكن حد فيكم يكون عارف ابطال الحكايه وساعتها هتقطع برضه. احكي يا معود، ممكن حد فينا يتعظ. ما هو لو في حد هيتعظ عم نواف يبقى انا. وانا عارف الموعظه كويس بس شكلها يعني مفيش فايده. طب وايه يا عم مجدي، مش هنكمل موضوع المره اللي فاتت ولا ايه؟ لا طبعا هنكمل، بس انا حاسس اننا اخدنا كده الموضوع من نصه يعني. قصدك دخلنا في ذروه الاحداث. شنو؟ ذروة؟ شغل فنانين مع بعضهم. سامح قصده اننا بدأنا من نص الموضوع، ما خدناهوش من اوله. اي قصة بتتكتب بيكون لها بداية ووسط ونهاية. البداية دي بتعرفنا الشخصيات علاقاتها ببعض، بتمهد للحدث الكبير للموضوع. فعشان كده احنا لازم ناخد الموضوع من اوله، من الفصل الاول، من المشهد الاول للحكاية. تمام، دوس يا نجم واحنا كلنا معاك. وانا شايف اننا نركز افضل، والافضل ان احنا ناخذ الموضوع بجديه. تمام. تسمحوا لي اقرا من الانجيل؟ لا كده قلبت مواعظ دينيه. احنا اتفقنا. سامع عندي حق. ايوه نحن اتفقنا اننا نسمع ونحكي حكاوي، مو نقرا ونقلبها مواعظ دينيه. يا جماعه ما بتفرق، الزلمه بدل ما بيحكي غيبان بيقرا من الكتاب. بس من غير وعظ. من غير وعظ. هنقرا من سفر التكوين، وده اول اصحاحات الانجيل. هذا من التوراه. بالظبط كده، ده الجزء اللي بيتسمى العهد القديم في الكتاب المقدس. نعم، وهذا هو اللي عند اليهود. بالظبط كده يا عم نواف. ايه يا مجدي،
ايه يا مجدي، هنخلص الليله كلها في المقدمه؟ خش في الموضوع بقى. عاوز اقول لكم ان ده سفر التكوين وده سفر البدايات، والنهارده هنتكلم عن بدايه الكون. اول سفر في اول اصحاح في اول ايه. في البدء خلق الله السماوات والارض، وكانت الارض خربه وخاليه وعلى وجه الغمر ظلمه، وروح الله يرف على وجه المياه. وقال الله ليكن نور، فكان نور. ورأى الله النور أنه حسن، وفصل الله بين النور والظلمة. ودعا الله النور نهارا، والظلمة دعاها ليلا. وكان مساء وكان صباح، يوما واحدا. وقال الله ليكن جلد في وسط المياه، وليكن فاصلا بين مياه ومياه. فعمل الله الجلد وفصل بين المياه التي تحت الجلد والمياه التي فوق الجلد، وكان كذلك. ودعا الله الجلد سماء، وكان مساء وكان صباح، يوما ثانيا. وقال الله لتجتمع المياه تحت السماء إلى مكان واحد، ولتظهر اليابسة، وكان كذلك. ودعا الله اليابسة أرضا، ومجتمع المياه دعاها بحارا. ورأى الله ذلك أنه حسن. وقال الله لتنبت الأرض عشبا وبقلا، يبذر بذرا وشجرا، إذا ثمر يعمل ثمرا كجنسه، بذوره فيه على الأرض، وكان كذلك. فأخرجت الأرض عشبا وبقلا، يبذر بذرا كجنسه، وشجرا يعمل ثمرا بذره فيه كجنسه. ورأى الله ذلك أنه حسن. وكان مساء وكان صباح، يوما ثالثا. وقال الله لتكن أنوار في جلد السماء، لتفصل بين النهار والليل، وتكون لآيات وأوقات وأيام وسنين، وتكون أنوارا في جلد السماء لتنير على الأرض، وكان كذلك. فعمل الله النورين العظيمين، النور الأكبر لحكم النهار، والنور الأصغر لحكم الليل والنجوم. وجعلها الله في جلد السماء لتنير على الأرض، ولتحكم على النهار والليل، ولتفصل بين النور والظلمة. ورأى الله ذلك أنه حسن. وكان مساء وكان صباح، يوما رابعا. وقال الله لتفض المياه زحافات ذات نفس حية، وليطير الطير فوق الأرض على وجه جلد السماء. فخلق الله التنانين العظام، وكل ذوات الأنفس الحية، الدبابة التي فاضت بها المياه كأجناسها، وكل طائر ذي جناح كجنسه. ورأى الله ذلك أنه حسن. وباركها الله قائلا: أثمري واكثري واملئي المياه في البحار، وليكثر الطير على الأرض. وكان مساء وكان صباح، يوما خامسا. وقال الله لتخرج الأرض ذوات أنفس حية كجنسها، بهائم ودبابات ووحوش أرض كأجناسها، وكان كذلك. فعمل الله وحوش الأرض كأجناسها، والبهائم كأجناسها، وجميع دبابات الأرض كأجناسها. ورأى الله ذلك أنه حسن. كلام زين. هذا شرح مفصل لبداية الكون. وانا اللي كنت بحسب ان الكون اتعمل مرة واحدة، ربنا عمله على أجزاء. خلق النور، وخلق الليل والنهار، وبعدين خلق السماء، وفي اليوم الثالث خلق الأرض والبحور والشجر والنبات، واليوم الرابع خلق السمك وكل حاجة في البحر، واليوم الرابع خلق الطيور. لا استني بقى، انت كده توهتيني. انا كنت فاكر ان الليل والنهار ده متاخر، مش بدري كده. طب ما تقولهم انت يا فالح. في اليوم الاول. طب اقول لك ايه، طب ما تقولها من الاول. من الاول ازاي؟ ما احنا كده من الاول. في جزء قبل هيدا، احكي وانا بقول لك. قول وبعد كده هنشوف سليم. اوكي. في اليوم الاول الله خلق النور، وسمى النور نهار والضلمه ليل.
تمام؟ ماشي يا عم، هو حد قال لك حاجه؟ في اليوم التاني بقى الله خلق الجلد، اللي هو انا ما اعرفش هو ايه اساسا لحد دلوقتي يعني. في اليوم التالت بقى الله خلق الكواكب والنور والنجوم، وعمل انوار كتير كده في السماء، وتقريبا كده يعني على ما سمعت يعني هو عمل نور صغير للنهار ونور صغير لليل، اللي هو تقريبا الشمس والقمر، وقسم بقى الليل والنهار. في اليوم الخامس بقى خلق الطيور والاسماك، اما اليوم السادس خلق الحيوانات. في شيء بالاول ما حدا قاله، ان الاول الله خلق السماء والارض وكانت الارض خرباء وعتمة، بعد هيك خلق باقي الاشياء. اللي هي ايه بقى؟ اللي شادي قالوا. ايوه اللي هم ايه؟ طيب ممكن تقولها لنا تاني؟ ايه بقول لك، باليوم الاول الله خلق النور، بعد هيك خلق السماء والارض فصلهم عن بعضهم، بعدين خلق الجزئيه اللي بالنص، وبعد هيك البحر والارض وطلعت نباتات، بعد هيك النهار والليل. لا بص سوري، هو خلق الكواكب والكواكب هي اللي عملت النهار والليل، بعد هيك عمل السمك والقروش والاشياء اللي بالماي والطيور والحيوانات. بس هيك يعني اللي انا بعرفه. الله يكون بالعون يا سيلين، الموضوع صعب ينحكي. لا انا حفيظه، بس كنت بركز تايما اغلط. يا ستي انت تغلطي براحتك. لا ما يجوز اننا نغلط في هذا الكلام. كلنا بنتعلم يا عم نواف، وبعدين يعني احنا بنحكي مش بنقرا من كتاب. ويمكن لما نغلط اكيد بنتعلم نعمل الصح، وممكن ما نتعلمش خالص. طب الكلام ده بيعرفنا ايه عن ربنا؟ انه الله الخالق، خالق هالكون كله. والله ما قصرت يا اخوي نواف. بقالك ساعة ساكت، فوقت على الحين؟ لا انا عجبني حماسك، ولو زعلان انا اسف. ليش تضايقني يا معود؟ هذا زين، حتى فرصة نسمع صوتك. طيب ايه رايكم بقى في النظريات اللي بتقول كلام ضد اللي انتوا بتقولوه ده؟ نظريات ايه؟ ما في نظرية ضد أن الله خالق هالكون كله. طب ونظريات التطور وغيرها من النظريات؟ كفر، واللي يقولها كافر. كان اليوم ده صعب جدا، وحسيت ان الفكرة كلها ممكن تبوظ. مش فكرة بس ان الجلسات ما تكملش، لكن كان ممكن المجموعة كلها تتدمر. أصحاب مع بعض من فترة، كان كل شيء بينهم هينتهي. كنت في موقف لا أحسد عليه. انتوا مو معي ان الكل بتوع هالنظريات كفرة؟ ممكن نركز في الكلام اللي احنا سمعناه بس؟ لو هنفضل ندخل في مواضيع جانبية أكيد مش هنركز. تقصد نلغي دماغنا يعني؟ ما حدش قال نلغي دماغنا، بس في حاجات إيمانية ما تجيش بالعقل. ثم أن التفكير في الذات الإلهية هذا كفر. هو كل حاجة كفر. في ايه؟ ألغي دماغي ما فكرش. ما في حدا قال هالكلام. ثم ان الله لو ما عايزنا نشغل دماغنا ما كان اعطانا مخ من الاساس. لا بصوا يا جماعه، انا بصراحه ماليش في الكلام الكبير ده، بس اكيد ربنا انا لو عايز نفهم هيفهمني. يا جماعه انا كل حاجه بتتحسب يا جماعه. دلوقتي كام نظريه طلعت عشان خلق الكون؟ كتير صح؟ وبعدين كل نظريه بتطلع بتلغي اللي قبلها، وبعدين لغايه دلوقتي مفيش اي نظريه نقدر نقول عليها اللي هي الكامله يعني. بس احنا بقى عندنا كلام بقاله الاف السنين هو ده اللي بيأكد خلق الكون صح؟ وبعدين اصلا كل النظريات بتقول ان في ماده. طب هو مين بقى اللي خلق الماده من الاساس؟ في مخ بقى. متهيألي ان احنا لسه معانا مواضيع كتير. ممكن تكمل يا مجدي. احنا يمكن النهارده خلصنا أول صفحة من صفحات الرواية، لكن أنا واثق إن مع كل فصل أكيد هنكتشف حاجات كتيرة قوي. خلاص يبقى نصبر لحد الآخر. تمام ولا ايه يا مستر سامح؟ لا موافق. ماشي، نكمل الحكاية ونشوف في الآخر. نرجع للسؤال اللي سألناه، الكلام ده بيعرفنا إيه عن ربنا؟ انا حسيت ان الله اله منظم. جبتها منين النظام دي يا عم؟ ايوه يا عم، اصل هي حاجه بالعقل يعني، هو بيعمل كل حاجه يوم ورا يوم، مش كله كده وخلاص يعني. عندك حق، ربنا خلق كل حاجة في الوقت المناسب علشان تيجي الحاجة اللي بعدها تكملها. أنا حسيت إن الله ده فنان بيرسم لوحة جميلة، خد الأرض المتبهدلة وعمل منها حاجة جميلة. وبعدين؟ إيه هو اللي بعدين؟ طلعنا بإيه من ده كله؟ إن الله هو الخالق. سو وات؟ أنا استفدت إيه؟ ده أضاف لي أنا إيه؟ شنو وات؟ سامح،
نظرتي ليك رح تتبدل. شنو هالكلام؟ معاك حق يا سامح. طب انا عرفت ان الله خالق، طب ده يعني لي ايه انا شخصيا؟ حد فكر في الكلام ده؟ اني اعرف ان في اله عظيم خالق الكون كله. ان اعرفه بس؟ لا انا متهيألي لازم يكون في حاجه عمليه. ايوه يعني انا دلوقتي لما اعرف ان الهنا خالق الكون هعمل حاجه عمل ازاي يعني؟ انزل اعد الحيوانات يعني؟ لا طبعا، انت مش هتصدق ان ربنا سبحانه خلقهم حتى لو شفتهم قصادك، اللي انت لازم تشوف فواتيرهم الاول. ماشي يا عم ماشي. هالحين انا فكرت في اشي. احنا لو ركزنا ان كل اشي حوالينا من صنع الله سبحانه، نظرتنا للامور رح تتغير. مثلا رح نوقف قطع الورد في الشارع واحنا بنتسلى. يا تصدق بقى انت صحيت ضميري، ده انا ما كنتش اشوف قطه في الشارع لما اديها شلوت اطيرها 3 متر قدامي. كلامكم مظبوط على فكره. طيب يا ريت بقى نقفل جمعيه الرفق بالحيوان اللي احنا فتحناها دي ونفتح مع بعض جمعيه الرفق بالانسان. انا بصراحه تعبت وفيصت وعندي تصوير بكره الصبح. انا همشي. واحنا خلاص خلصنا على فكره. طيب خدني بقى معاك يا سامح على السكه عشان انا خلاص. ياخدك فين يا تامر؟ احنا مش هنكمل لعب ولا ايه؟ لا يا عم لعب ايه دلوقتي، خلينا بكره. اسف يا جماعه لو كنت اخدت من وقتكم يعني. تمام. طب تحبوا نكمل الاسبوع الجاي ولا ايه؟ اعتقد انه لحد كده وكفايه. كلام سامح كان صدمة كبيرة بالنسبة لي. جالي إحساس إني خلاص مش هينفع أكمل مع المجموعة دي تاني، لولا إن الوضع اتغير في دقيقة. انا بقى عاوزة اكمل. وانا شكلي بجيب اغراضي وبقعد هون. وانا بصراحه هكمل. نكمل يا جماعه نكمل. وانا ابغى اكمل. ابغى ها؟ ايوه ابغى. خلاص نكمل. تصبحوا على خير. يلا بينا، سلام يا جماعه. وكأني كلامهم ده رجعني للحياة بعد ما كنت فقدت الأمل إن إحنا ينفع نكمل. معرفش ليه جالي إحساس بالسعادة إني هكمل كلامي مع المجموعة دي، رغم إن ما كنتش عارف أقيس أو استنتج مدى تجاوبهم مع اللي بقوله، وخصوصاً إن اجتماعاتنا من الفترة اللي بعدها هيكون فيها شغل مطلوب منهم هم، وإنهم لازم يشاركوا أكتر في أجزاء تانية، وتتحول الاجتماعات دي لأسلوب حياة. بس ما كنتش عارف، أو بمعنى أصح خايف إن الناس دي ما تعرفش تكمل. بونجور. بونجور ناموسية الكحلي. شو اعمل؟ بيتكم بينيم، كأني بقالي شهور ما نمت. بيتنا بقى اللي بينيم ولا انت استحليتيها نومه من غير شغل؟ صدقيني جيهان انا ما بعرف نام مثل ما بنام هون. يمكن لاني بحس بالدفى، بحس بالامان. ماني نايمه في بيت طويل عريض، اي همسه بتقومني مفزوعه وخايفه. بس انا ما بعرف، بس كل اللي بعرفه ان انا فعلا بحس هون بالامان قوي. ما حدا بيعرف قيمه البيت والعيله والناس الا اللي عاش وحده وحيد، ما حدا يسال عنه ولا يهتم فيه ولا يخاف عليه. من وانا صغيره كنت نام وانا عيوني مفتحين، ما بعرف الخطر من وين بيجيني، مضطرة احمي حالي بحالي. بس هون انا برتاح، بحس كتير بالامان، لان الاول مرة بحس ان في ناس بيخافوا علي عن جد. حبيبتي بنت انتي ما تجننيش، انا قلت مش خارجه يعني مش خارجه. في ايه بس يا ماما؟ هو انا مكتوب عليا حبسة البيت؟ عايزه تخرجي تتنيلي تروحي تغيري اللبس ده. في ايه بس يا ماما؟ اقول لك يا حبيبه امك في ايه؟
البنطلون ملزوق عليكي والبلوزه محزقه وملزقه وزي النيله. ده كده زي النيله؟ وما لو شفتي صحابي البنات بيلبسوا ايه؟ ده انا احشم واحده فيهم. انا ماليش دعوه بالبنات الصايعين، انا ليا دعوه ببنتي حبيبتي. في ايه يا اما؟ مش عارف انام على صوتكم. لبسي ده في حاجه يا شادي؟ عادي يعني. طب قول لماما بقى مش عايزه تنزلني بيه. في ايه بس يا ماما؟ ما لبسها هو ما فيهوش حاجه، ما البنات كلها بتلبس كده. شكلك كبرت يا فوفا وبقيتي دقه قديمه. شكلك كبرت يا فوفا وبقيتي دقه قديمه يا نحنوح. طبعا ما انت شغال في السيما وكلكم مقضيينها مايوهات دلوقتي. مايوهات ايه بس يا ست الكل؟ دي موضه وراحت خلاص، دلوقتي بقوا من غير. سيبكم الكلام ده كله، المهم انا انزل ولا ايه؟ عايزه تنزلي اتفضلي انزلي، انا الحق عليا اللي انا خايفه على بنتي حبيبتي. تعيش يا شادي يا بطل. كنتك خيبه عبيطه. ولا انا خايف حد يتحرش بالبت دي واطلع انا السبب. ربنا يستر.